I'm thinking of ending things. Why I'm thinking of ending things? Maybe things lingered with me for a while after credits rolled. Maybe I should review I'm thinking of ending things. Definitely I should. So yes, اليوم فيلم يراجع I'm thinking of ending things. فتاة تغمرها التساؤلات تأخذنا بصوت أفكارها في رحلة مع حبيبها باتجاه بيت عائلته اللي في مزرعة معزولة، ومن لحظة وصولها تبدأ تراودها الشكوك عنه وعنهم وتبدأ تفكر جديا إنها تنهي الأمور. قصة تبدو بسيطة لكنها مليانة عمق وفلسفة ورعب نفسي بديع جدا، بإخراج المخرج والكاتب الرائع تشارلي كوفمان اللي أخرج لنا سينيديكي نيويورك في 2008 وأنا موليزا في 2015، وكتب لنا سيناريوهات أفلام مجنونة زي بيينج جون مالكوفيتش وإترنال سانشاين اوف ذا سبوتلess مايند، وهنا جاب رواية الرعب النفسي الناجحة I'm thinking of ending things وقدمها بكتابة رائعة والسينما أعطتها حقها، بطولة جيسي بليمنز وجيسي باكلي بمدة عرض 2.25 ساعة. الفيلم موجود على نتفليكس مصنف R، يعني لازم يكون عمرك 18 عشان تقدر تشوفه، ولازم تشوفه عشان تقدر تكمل معايا هذه المراجعة اللي حأحرق وأقدر فيها هذه التحفة. Let's go. Jake, my boyfriend. It's snowing. Winter is coming in. We have a real connection, a rare and intense attachment. I'm thinking of ending things. Huh? نبدأ يا أصدقائي مع بعض نقدر الكتابة والحبكة ونشرح النهاية. الفيلم يبدأ بلقطات لرجل عجوز يشتغل كعامل نظافة في مدرسة، ونقطع منه عشان نتعرف على شخصيتنا الرئيسية اللي هي البنت لوسي أو لويز، أو خلوني أناديها البنت لأنه ما لها اسم محدد. البنت هذه يا أصدقائي بتدخلنا لعالم حبيبها جيك بصوت أفكارها الأخاذ في الفويس أوفر، واللي نعرف منه إنها قاعدة تفكر إنها تنهي الأمور، وفي هذيك اللحظة في بدايات الفيلم نعتقد إنه قصدها إنها تبغى تنهي علاقتها مع جيك. نركب معاهم السيارة في رود تريب طويلة مثرية جدا مليانة فنون وسينما ومسرح وشعر وغرابة، وتبدأ الغرابة تزيد لما يوصلوا لمنزل عائلة جيك، وهناك نبدأ إحنا نشعر بغرابة أكثر ونبدأ نشكك في حقيقة الرحلة وحقيقة أبو وأم جيك وحقيقة وجود البنت أصلا. أمور كثير غريبة تصير داخل البيت، ناس بتكبر وتصغر فجأة وتفاصيل كثير بتتغير، ومن بعدها نخرج مع جيك والبنت في سيارتهم وسط عاصفة ثلجية عنيفة، ونوصل معاهم لمحل آيس كريم نشوف فيه بنات يبيعوا، شفناهم قبل كذا في لقطات داخل المدرسة الثانوية اللي يشتغل فيها العامل العجوز، وأخيرا ياخذ جيسي البنت لآخر محطة في قصتنا اللي هي مدرسته الثانوية اللي درس فيها وهو صغير وسط العاصفة الثلجية، وهناك داخل المدرسة نبدأ رحلة جديدة سريالية ونحضر رقصة باليه وأغنية شهيرة من مسرحية أوكلاهوما اللي ذكرها لنا جيك قبل كذا أثناء الرود تريب. I'm visiting Jake's parents for the first time. He hasn't been my boyfriend for very long. They really are looking forward to meeting you. I think of ending things. طيب أكيد حتقول لي what the hell اللي أنا دوبي شفته. نعم هذا هو الامبريشن اللي أنا خرجت فيه بعد أول مشاهدة للفيلم، لكن بعد القراءة والبحث والتعمق اكتشفت أشياء خليني أشاركها معاك باختصار شديد يا صديقي. كل اللي شفناه هي رحلة صارت داخل عقل عامل النظافة العجوز من الصباح وإلى نهاية اليوم اللي حينتحر فيه. البنت والصورة الشابة من نفسه هي مخترعات خياله، حاول انه يجد لها مكان في ماضيه البائس في الليلة اللي حينتحر فيها بسبب وحدته وعجزه عن تقدير ذاته. كل شيء قالته البنت هي أفكاره هو شخصيا، وخفتها ضحكها وجمالها هي الصورة المثالية المتخيلة للفتاة اللي كان ممكن تكون شريكة حياته وتوقف معاه للنهاية، لكن وبصورة فنية مرعبة يورينا كوفمان كيف ممكن شخص مطلع مثقف عنده حس فني عالي ينتهي به الحال عاجز
وحيد ضعيف في وظيفة ينظر لها نظرة دونية، متنمر عليه لدرجة انه في النهاية فعلا قرر انه ينهي الامور، بمعنى ينهي حياته. People like to think of themselves as points moving through time, but I think it's the opposite. We're stationary, and time passes through us. مسرحية برودواي الكلاسيكية أوكلاهوما اللي ذكرها جيك في الرود تريب واقتبسوا منها رقصة الباليه والأغنية في نهاية الفيلم، شخصية الأنتاغونست فيها تشبه شخصية جيك في فيلمنا جدا. شخص مستضعف مضطرب متنمر عليه، الناس تقول له روح موت أحسن يمكن نحبك أكثر وانت ميت. والأغنية اللي غناها نهاية الفيلم بعد استقباله للجائزة الخيالية كانت بمثابة تقديره الأخير لنفسه، بعد ما تعلم من الخنزير انه عادي تكون خنزير مكروه ياكل الدود في بطنك، قاعد تموت موت بطيء لكنك تموت بلمحة رضا أخيرة وسعادة متخيلة. البنات اللي باعوهم السكريم في الكشك شفناهم قبل كذا في المدرسة، 2 منهم كانوا بنات متنمرات، كانوا يتنمروا على جيك وعلى باقي المضطهدات. الثالثة اللي يدها كانت مشوهة كانت مضطهدة زيها زي جيك عامل النظافة. لذلك قشعر معايا لما تكتشف إنها في آخر بعد ما باعتهم السكريم كانت تقول للبنت لا تروحي لا تروحي، كانت تطلب من آخر سعادة متخيلة وآخر أمل عند جيك إنه ما يروح ويضطر إنه ينتحر. You can stay here. Excuse me? You don't have to go. I don't have to go where? Forward. كل هذه أشياء تعلمتها بعد القراءة والبحث في الفيلم بعد المشاهدة الأولى. عشان أكون معاك صريح، نعم بعد المشاهدة الأولى خرجت محتار، ماني فاهم كل شيء، بس اللي متأكد منه أني خرجت مرتعب خايف، اللي أنا دوبي شفته يخوف، نفس الشعور اللي خرجت فيه من فيلم زي ماذر لدارن أرونوفسكي اللي وعدت أني أراجعه وما راجعته إلى الآن، أنا آسف لكن مستقبلا إن شاء الله. anyway كان شعور مرعب، وزيه زي ماذر برضو اتضايقت وانزعجت من السريالية والرمزيات اللي طفحت في الثيرد آكت. ومن بعد القراءة والبحث شفت I'm thinking of ending things مرة ثانية، وعرفت إني كنت أحتاج المشاهدة الثانية ما بعد القراءة عشان أقدر أقدر الذكاء والعمق في طرح الفكرة. Here they come. Jake has told us so much about you. He's told me so much about both of you too. And you came anyway. نيجي الآن نتكلم عن التمثيل يا أصدقائي، اللي كان أحد عوامل قوة هذا الفيلم، خصوصا الشخصيتين الرئيسية شالت الفيلم شيل، وخصوصا جيسي باكلي الخرافية. من يوم ما شفتها في شيرنوبل وأنا شايف بوتنشل مخيف، وهنا بدعت بإعطاء لمسة إنسانية لشخصية أصلا غير حقيقية. حتى شخصيات أبو وأم جيك أضافوا كثير للفيلم، ما أبالغ لما أقول إنهم كانوا من أكثر الأشياء المرعبة والغير مريحة أثناء السرد. وهنا ما أنسى أني أشيد بتشارلي كوفمان ومعالجته واختياراته في أنه يغير لنا أعمارهم داخل البيت، وفجأة كمان تتغير تفاصيل كثيرة داخل هذاك البيت، وكيف أنه في كل موقف مهما كانت أعمارهم ومهما كان الموقف الخيالي اللي قاعد يصنعه جيك يستحيل عليه أنه يلاقي نفسه أو حبيبته الخيالية في ماضي أهله المريض الأسود. Okay. Yeah. I think you're ending I things. am so glad Jake has found someone. ولما نيجي نتكلم عن السينماتوغرافي وشغل الكاميرا ما نقدر ننكر انه كان اضافة جبارة للرعب النفسي اللي جاي اصلا من الحوارات وعدم الراحة اللي جاية من الكاركترز. الاختيار الرائع للاسبكت ريشيو المربع التلفزيوني 4:3 كان خانق ومناسب جدا للقصة، ناهيك عن فريمات ضيقة جدا قريبة من وجيه الشخصيات، غير مريحة لكنها جميلة في نفس الوقت. الفيلم هذا فيه سينماتوغرافي كومبوزيشنز تدرس، امتزجت فيها سينماتوغرافي بديعة مع سيت ديزاين رائع والوان اخاذة عشان توصل لك قصة مكتوبة صح. ولازم اشيد كمان هنا بالموسيقى والساوند ديزاين اللي غالبا انا ما لاحظهم واركز عليهم كثير في الافلام، بس هنا كانوا واضحين. واضح جدا كيف كان المخرج يستعمل اصوات الثلج، الطبيعة، السيارة، الأروقة الفاضية عشان يعيشنا جو الضيق والتوتر والوحدة اللي كانت تعيشه الشخصية الرئيسية. Maybe this is how it was always going to end.
ختاما أصدقائي I'm seriously thinking of ending things، بمعنى أبغى أنهي المراجعة، لكن قبل ما أنهيها لازم أذكر بأنه أفلام زي I'm thinking of ending things هي بالنسبة لي سينما مختلفة، سينما إنسانية فنية ما تأكلك الأفكار بالملعقة، وتستخدم كل أدوات الصناعة عشان توصل لك الأفكار وتعيشك في مود محدد وتدفعك أنت تتفكر وتتساءل وتلاقي إجاباتك بنفسك. نوع من السينما يمكن ما يعجب أغلبية الناس لكنه يروق لي شخصيا، وهذا الفيلم خصوصا أحتاج فيديو أطول من هذا بكثير عشان أتكلم وأقدر كل تفصيل فيه، لكن زي تشارلي كوفمان ما راح أأكلك الأفكار بالملعقة وراح أترك لك متعة إيجادها واستنتاجها بنفسك. ورغم أني زي ما قلت لكم الثيرد أكت ضايقني كثير والسريالية والرقصات خرجتني شوية محتار بعد المشاهدة الأولى، إلى أنه تقييم فيلمر لتشارليز كوفمان I'm thinking of ending things بكل جدارة هو 9/10. شكرا نتفليكس على الإيمان في هكذا أفلام اللي أعتقد أنه مفيد جدا أنه نفهمها ونتعرض لها. قل لي أنت إيش تقييمك ل I'm thinking of ending things، وإذا كان في أفلام رعب نفسي خرافية زيه اكتب لنا أسماءها في التعليقات. زر السبسكرايب حيسهل تواصلنا، واللايك لو أعجبك الفيديو، ودائما كون فيلمر. فلوكس بيسلم عليك وبيقول لك فوكسني، فوكسني يلا.